طيب، التحية للمرحوم. نشغل يا جماعة اغنية احبها زولكم ده، هو زولنا كلنا، لكن نشغلها لكم اغنية صرفه، صرفه في الارجاء. عارفين اجمل حاجة في شخصية صرفه شنو؟ الروح الفكاهية. يتخيل انه الحرب دي لو ما كان فيها صرفه الناس دي كانت حتكون كيف؟ خلعة وخوف وتوتر وحرب وموت وهناي، وفي نفس الوقت يعني حزن. ان شاء الله ربنا يديك، ادعو له عليكم الله، ادعو له، خفف الام كثيرة من الناس. اي يا قلبي السراري. طيب يا قلبي السراري محمود عبد العزيز رحمة الله عليه يا اخي. يلا يا صرفة، اها تيريم تيريم، خليها تبوظ، فصيلة بايظة. دقيقة يا صرفة دقيقة، والله حبيت اللغة دي شديد، اللغة دي حبيناها كلنا. يا جماعة أنا شاكة لي في زول يشبه الانصرافي، شبه شاكة في شك، شاكة إنه ده الانصرافي ذاته، لكن أصله ما حقوله، احتمال يكون هو ذاته، لكن بس بموت بيه كده. يا آخر أغنية. ده آخر صوت مع فنجان بتاع القهوة يا صرفة. حبيبتك أبعدوها سكنوها البراري. تفضلوا يا جماعة جبنة، تفضلوا جبنة معاي. دايما مزاجي رايق، انا ما عشان بعكر مزاجي. ندى ذكرتينا جبنة الامهات وقعدة الرواكيب، يا حليلكم يا حليلكم. انا عزماكم قهوة في بيتي اول ما تجوا. احفظ لي الاسم ده يا مشرفين. ابشري يا حواته. ابو رحاب الجابري، حبابك حبابك ابوي. والله الحوت فقد عظيم، والله العظيم فقد عظيم بجد. محمود عبد العزيز النسخة اللي ما بتتكرر ولا بتتجلد، الله يرحمه ويغفر له. عايزين قهوة؟ حاضر. ها تخشوا ليا بالتليفون ده ولا اخش ليكم كيف؟ بنحب القهوة كلنا ان شاء الله يا رب العالمين، ربنا يديكم العافية. في زول سوداني ما قاعد يحب القهوة؟ الحمد لله. غايته انا الله ابتلاني بالقهوة دي، لا ابتلاني بكحول، لا ابتلاني عبة دعامة. احمد الله يا يمه. خليكم بس في القهوة دي، ادمان ادمان كل السودان. احمد الله احمد الله. انت فاهمني؟ مؤمن الامين، حبابك ابوي حبابك. يلا بعد ده اغنية الناس زي مش عذبوني، الانصرافي عدد درعني فيك حلاني منك الله. الاغنية بتاعت الانصرافي في الغناء بتاعتي، افتح الغناء بتلقاها. اللي امبارح هو مطلع يا جماعة، هي ما اغنية، هو مطلع والله، لكن عمل ضجه عمل ضجه. الناس اللي بتحبه، شوف عشان ده حب الناس للانصرافي، عشان كده مقطع واحد زي كأنه أغنية كاملة. ده في حد ذاته قبول من ربنا سبحانه وتعالى، والحمد لله. نضل القلعة كوني بخير وانتوا بخير دايما كمان. والله ما عارفة يا هاي ده عليو. عفيت منك يا الانصرافي، عفيت منك فشيت كافي، انا عفيت منك يا الانصرافي، عفيت منك فشيت كافي، قلت رايك بنزيهة، قلت طلعت النصيحة، قلت رايك بنزيهة، وقلت طلعت النصيحة، هيا الكلام كله جيها، جيشنا نسا وصبيحة، عافية من الانصرافي، صرفة يا صرفة.